عندي هون انا حطيت Z 1، راح اعتبر هي نفسها منطبقه على Z 0، وهي نفسها كمان Z base اذا بدنا نفكر فيها بهذا الاتجاه. هلا هون راح حطينا احنا X 1، لازم نحط X 1 عموديه على ال plane اللي بيحتوي Z 1 و Z 2. هي ال plane اللي بيحتوي Z 1 و Z 2 لازم تكون عموديه. رح ناخذها بهذا الاتجاه، بصير تاخذها بعكس الاتجاه. اذا رح تكون كمان هون X 1، وراح احط هون، هلا اظن انا بالحل حاطط 0 تحت، رح يصير عندي هاي هون X 0. فبين X 0 وبين frame 0 frame 1 ما عندي الان بس ثيتا 1، صار عندي كمان D 1. okay، فاهمين هاي النقطة؟ كون عملنا هيك بطلت، احنا كنا زمان نقول انه بنحط ثيتا 0، بنحط 0 على ال1، ففيش D بينهم، في بينهم بس ثيتا 1 اللي لفت بهذا الاتجاه. هلا صار عندي، يمكن اللي بفضلوا الكتاب، انا بشوف عادة جون كريغ عادة ما بيعمل هيك، باخذ ال zero بحطها هون وبخلي ال base برا، وحتى ال robotics toolbox بيعمل هيك. بس انا صرت حل هذا السؤال بهذه الطريقة، راح احله واكمل. حبيتوا تحلوا بالطريقة الثانية بصير ترفع ال zero هون، بصفي فيش عندي D 1، في D 0 اذا بدك تسميها، okay؟ بس ال D 0 بتدخلش بال table تبعتنا، بتدخل بال base. بال base، تمام، بال transformation تبعت ال base اللي بندخل بال robotics toolbox. راح اكمل الحل هيك هون، فهاي راح تصير عندي X 0 وهاي X D من هون، ومنطبقه X 0 عليه، صفى عمليا ما فيش حاجة لاي شيء اسمه X 0، لانه X 0 راح تكون هي نفس، او ال frame 0 هو نفسه ال frame تبع ال base، بس راح نكمل فيها ما فيش مشكلة. اذا صار عندي هي X، هي Z 0 و Z B بهذا الشكل، اذا هذا Z 0 Z B بهذا الشكل، اذا هدول هيك هي، وال Y طبعا صارت راح تصير عندي ال Y هيك، مش هيك؟ مزبوط؟ فراح يكون عندي ال Y موازية ل Z 2، مزبوط؟ ال Y تبعت X اللي هي Y 0 Y B. هلا بالنسبة ل Z 1 نفس الشيء، X 1 بهذا الاتجاه، فراح تصير Y 1 بنفس اتجاه Z 2. فصار عندي هي Y 1 X 1 و Z 1، هي ال origin، وهذا ال frame اللي هو frame 1. هلا نيجي على ال frame الثاني. لو جينا على ال frame الثاني عندي Z 2 بهذا الاتجاه. هلا قلنا Z 2 و Z 3 بتقاطعوا، Z 2 Z 3 بتقاطعوا، Z 2 Z 3 ال plane تبعهم هو هون، فلازم X 2 تكون عمودية عليهم، ونعملها طالعة طلوع، اظن احنا بال notes انا عاملها لفوق، فراح تصير عندي هون X 2. لازم تكون نازلة صح؟ ليه؟ لأنه Z هيك بدك تاخذ موجب. ما بأثر، زي ما بدك، زي ما بدك، بصير إذا بدك تعمل هيك، ما فيش شيء بيجبرك، ما في شيء بيجبرك. minus. على ايش عفوا؟ ليش انت بتقول ما بأثر؟ انت زي ما بدك، المهم تكون perpendicular، بتحب تعملها لفوق، بتحب تعملها تحت زي ما بدك. انا اظن في ال notes ماخذها لفوق، بدك تاخذها لتحت بصير. فصارت عندي X 2 و Z 2، وين لازم تكون هلا Y 2؟ Y 2 بدها تكون داخله بالصفحه، مش هيك؟ انت عشان هيك بدك كنت عشان Y 2 تكون طالعه من الصفحة. ما بأثر، بأثرش هلا X 2. هلا ثيتا 2 ايش راح تصير ثيتا 2؟ ممكن يكون دخلتها مع ال X 1 X 2 عشان ما يكون مع دكتور right hand rule بتكون طالعه برا دكتور Z. ايش هي ال Z؟ ال Y بتكون طالعه لبرا. Y طالعه لبرا بصير. برا. وبصير تكون داخله لجوا، ما في. حسب convention ال theta صح؟ عفوا؟ حسب احنا كيف حاطين ثيتا 2 ولا لا؟ ثيتا 2 هيك. لا لا لا، انتبهوا. دكتور لازم تكون تحت. انتبهوا، بدها تكون هي ثيتا 2 من مين لمين؟ من X ل Y. من X 1 ل X 2، مش هيك؟ حوالين Z 2. يكون عندي اوفست. رح يصير عندي اوفست 90 درجة، بس ما في، ما بأثر على ال convention. ممكن احطه على X 2 عادي، احط ال Y 2 لتحت. Y 2 لتحت. طيب ايش انتم بدكم تعملوا؟ X 2 على X X 2 على X 1؟ او Y. لا ما بصيرش، ما هذا ما بصير. احنا قلنا هي القاعدتين هذول ما بصير نكسرهم، ما بصيرش نكسر القاعدتين هذول. شو بقولوا القاعدتين هذول؟ بقولوا اذا Z 1 تقاطع مع Z 2 لازم X 1 تكون عمودية عليه. هي اذا Z 2 تقاطع مع Z 3 لازم تكون X 2 عمودية عليهم. هلا اذا حطيتها على X 1 بطلت عمودية عليهم. هي عندك Z 1 Z 2 Z 3 هون، لازم X 2 تكون يا طالعه طلوع يا نازل. بتحب تعملوها نازل نزول، خلينا نتاكد عشان نكون عاملين نفس هذا. انا حاططها بال note طالعه طلوع، بس انت بصير تعملها نازل نزول اذا بدك. هلا صار عندي ال initial value تبع ثيتا رح تبدا من 90 ولا ناقص 90 بين x1 و x2، من x1 ل x2، مش هيك؟ اذا negative ناقص 90، ال initial value تبعها مضبوط رح تصير بينهم. طيب اخذنا x 1 و x 2، هي صار عندي x 2 و z 2، وحطينا y 2، هي y 2، y 2 رح تصير المفروض كلها برا. نعم، y 2 لبرا هيك طالعه. المفروض ما تكون مع x. مضبوط، تكون هاي هون y 1 y 2 y 1 y 2. okay هيك مضبوط. هاي صار عندي هدول ال frames. وبعدين هلا بدنا ناخذ 3. هلا بالنسبة ل 3 رح نحط ال z، وين بنحط ال x؟ هلا انا حر وين بحطها، حر وين بحطها، ما بيأثر علي، لانه x، لانه ما فيش z 4، والطول ال z تبع الطول منطبق على ال z تبع 3، z 3، يعني ما فيش بينهم رح يكون في shift. انا اظن راح احط x، خلينا نشوف رح نحطه ايش. انا حاطه هون في ال note x 3، انا حاطه لفوق، فحطيت x 2 x 3 y. وهلا صار عندي x 3 y وين لازم يكون؟ صار عندي z 3 هيك، مش هيك؟ راح يصير هذا بهذا الاتجاه، وهذا بده يكون نازل نازل هيك، مش هيك؟ بيكون دكتور هذا اليسار. بده يكون بهذا الاتجاه، مش هيك؟ اليسار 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 اليسار. هي z 3 x 3 y 3، مش هيك؟ هاي عندي هون y 3، وال z طول راح تكون هي نفسها z 3 بس مزاحه لهون، فراح يصير عندي z طول، راح احط هذه هون راح تكون طول، راح احط z t هون، وبعدين راح احط z t نفس x t، نفس x t. وين x 3؟ هي x 3 طالع هيك، فراح احط x t هيك، y 3 هيك، احط y 3. صار عندي ال frame هذا، ال frame هلا frame 3 و2 و1 كلهم هون، 1 2 3 كلهم موجودين بنفس النقطة. هيك صار عندي ال three frames. هلا شو بدي اطلع؟